في اليمن أعلن مصدر ملاحي في مطار صنعاء أن طائرة تابعة للأمم المتحدة أقلعت إلى مسقط وعلى متنها 50 جريحا من المتمردين الحوثيين. يأتي هذا الإجراء في إطار بناء الثقة تمهيدا لمفاوضات السلام المتوقعة في السويد. ضمن جهود بناء الثقة بين الأطراف اليمنية المتنازعة وتمهيدا لمفاوضات السلام المتوقعة في السويد، أخلت طائرة تابعة للأمم المتحدة من العاصمة اليمنية صنعاء 50 جريحا من المتمردين الحوثيين إلى العاصمة العمانية مسقط. التحالف العسكري بقيادة الرياض أعلن أن المبعوث الخاص للأمم المتحدة طلب من التحالف تسهيل إجراءات إخلاء عدد من المقاتلين الجرحى التابعين لميليشيا الحوثي إلى مسقط لدواع إنسانية. وأكد التحالف على تقديم كافة التسهيلات لدعم المبعوث الخاص للأمم المتحدة إلى اليمن، وكذلك تقديم التسهيلات للحالات الإنسانية وفق القانون الدولي. ملف الجرحى الحوثيين يعتبر أساسيا في الجهود الرامية لعقد مفاوضات السلام بين أطراف النزاع اليمني، حيث فشلت الأمم المتحدة في عقد جولة محادثات في جنيف في أيلول الماضي بعد رفض الحوثيين السفر في اللحظة الأخيرة لعدم حصولهم على ضمانات بالعودة إلى صنعاء وإجلاء مصابيهم للعلاج في سلطنة عمان. يأتي ذلك في الوقت الذي وصل فيه المبعوث الخاص للأمم المتحدة إلى صنعاء لمرافقة مفاوضي جماعة الحوثي إلى السويد، حيث من المقرر أن يشاركوا في محادثات سلام ترعاها الأمم المتحدة. يرجح أن تبدأ الأربعاء المقبل وسط آمال في التوصل لاتفاق بشأن إعادة فتح مطار صنعاء وتبادل السجناء ووقف إطلاق النار في الحديدة كأساس لهدنة أشمل تتضمن وقف ضربات التحالف الجوية على اليمن. شادي الشخامبة، التلفزيون الأردني.